السلام عليكم خوت، بسم الله على قولة الله اكبر. بغيت نقول لكم اليوم جيت نهضر على هاد السمية اللي الصراحة تبارك الله عليها، ما شاء الله عليها. بالنسبة انا اول حاجة ما كنتش باغي ناخدها، غير يعني الظروف اللي خلاتنا. يعني انا اصلا عندي permis وكنت باغي ناخد شي موطور يعني مناسب، mais قلنا ان شاء الله نبداو بهاد السمية اللي الصراحة ديال الدراوش، يعني الله يعمرها دار. كيف ما كتشوفوا تحية للناس اصحاب الدوكير اللي الصراحة اي واحد غادي يشكر. بالنسبة للدوكير C50 ولا السمية، يعني الله يعمرها دار. انا جربتها، اقتصادية ما شاء الله عليها وصحيحه، والماكينه ديالها الله يعمرها دار. كيف ما كتشوفوا السمية ماشي C50. انا خديتها المهم عاوتاني يعني شي حاجة 150 ولا 125، mais قلنا نبداو بهاد الدوكير. يعني الصراحة ما شاء الله عليها، يعني لا في الطريق لا في الصح لا في اي حاجة ما شاء الله عليها. بالنسبة كاع الناس اللي عندهم راه غادي يكتب لي في commentaire، يعني غادي يشكرها. ودابا انا اصلا خديتها، يعني راه وصل شي 16,000 كيلومتر. يعني الطابلو عندها digital. يعني اللهم بارك. بالنسبة للماكينه الدوكير تبان لكم غير الفرانات، يعني راه ماشي ب disque في الوجه. واي واحد يكتب لي commentaire على بالنسبة للدوكير شنو بان لكم فيها، اللهم بارك وزيد في تاريخ. وتحية كاع اللي عنده الدوكير. الله اكبر، لا اله الا الله. الصراحة انا عجبتني، المهم انا قادر معايا الغرض. بالنسبة للماكينه يعني اللهم بارك. وما تنساوش التعاليق ديالكم، وتحية لاي واحد عنده الدوكير، وتحية كاع صحاب المنطقة. نتمنى تكونوا ديما بخير. فيديو خفيف وان شاء الله نعاود نشرح لكم les détails كاملة على حسب الطريق. يعني انا في ال rodage راه روديت على خاطر، بقيت غادي مع.